عمي سام، عسلامة. الزوله في الزوين، مرحبا مرحبا. Bonjour, bonjour. انا جبت لي poupée، قلت لكم جبت البلوطه، البلوطه تاع 6000. البلوطة البلوطة. البلوطه. متابعينا اينما كنتم، حيثما وجدتم، مرحبا بكم في الفضاء. يقدر يعطي لكم petite بلوط كيما هذه Champions League باش نحيو stress. Eh ben شوف، اسمع، غير قضيها مليح. اليوم نحكي لك حكايه نستريسيك. سمعت لي مثلا ما كنت وليت شغل الصديق الكبير انت، على بالك؟ كيفاه؟ واش وليت؟ وليت شغل الصديق الكبير. علاه؟ حكيت ولا علاش؟ يا ودي شوف، والله غير القطاع هذا tellement معمر. شوف، لبس لي، جيب ارواح، لبس قندوره تاع الجزائر تاع هذيك البيضه وزيد عمامه وارواح. اه بصح هذيك كي نحكي لك لازم تخلص 100,000 خويا. هذوك اللي كانوا يخرطوا بالقندوره يا اخي يكملوها كاع، يكمسوا له، كمس لي. ايه البركه، كان هذيك البركه، كان انا كمس لك من هذيك، كمس لك. ايه البركه. Alors عندك حكايه اليوم؟ آه. نحكي لك واحد الحكايه، شحال واحد الحكايه كانت معروفه. استنى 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 دقيقه، استنى، نحط روحي position. Ça y est، وجدت روحك؟ يعني اسمع. واحد الحكايه كانوا كاع معروفه هذه. كان واحد مسؤول عربي راح عند واحد المسؤول امريكاني، سيدي رئيس. ومن بعد كي لحق ليه لقى واحد الدار فخمه كبيره، لاخر دهش، قال اسمع، قالوا كيفاه درت باش عندك كاع هذا؟ قالوا راك تشوف القنطره هذيك، ايه، قالوا له زعما يكونوا 10 les piliers، درت 8، نحيت زوج، هذوك زوج درت بهم دار. فكره هذه. واحد عام، عامين، ثلاثه، الاخر العرضه جا ليه، لقى إيه السيد هذاك العربي عنده اكثر منه 10 خطرات. قال له اخاك دهشتني، كيفاه درت؟ قال له سهل. قال له تلقى، قال تشوف القنطره ليه وين؟ قال له ليها. قال له وين؟ قال تما c'était prévu تكون قنطره، ما كان والو. دوك هاد الحكايه هادي راح نبدا لك في الحكايه تاع الصح، ولكن ما نحكيها لك لا لك لا للمتتبعين، نحكيها اليوم للرئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، نحكيها له ليه هو. سيد الرئيس، نحكي له، سيد الرئيس خدا واحد القرار في الرياضة مهم جدا، وكنا نستناو فيه منذ سنوات وسنوات وسنوات، وين الرياضي تاع النخبة كي يكمل la carrière تاعو sportive ما تقدرش ترميه يدير chômeur. Donc لقاو حل انه الرياضي النخبه كي يكمل المهام تاعو يروح يتكون، يقرا عام، donc ça dépend على حسب المستوى تاعو باش يدير éducateur et cetera، يا يقرا في l'ETS يا في l'ISTS الى اخره. Donc عبد المجيد تبون السيد الرئيس وبارك الله فيه دار مرسوم رئاسي ودار كل ما شيء يلزم باش هاد الناس ياخذوهم en charge. حاجه مليحه، non؟ باش يكون تما كي تخلص المسيره تاعهم الرياضيه تضمن له المستقبل تاعو. تضمن له المستقبل تاعو. يكون عنده يعني دخل يعني شغل. يكون عنده منصب عمل، شغل وخدمه وشهريه الى اخره الى اخره. Donc هذه على هذه سيد الرئيس مشكور. دوك نحكي لك واحد الحكايه واحده اخرى بدات في اسبانيا. تقول لي شنو العلاقه بين هادي وهادي وهادي؟ دوك نربط لك كلش خويا. في اسبانيا واحد السيد، عباك حنا كي في المواقع هادو y a plus de frontières، واحد يعيط لك من كندا، واحد يعيط لك من اسبانيا، واحد يعيط لك من طليان، واحد يعيط لك، la dernière fois عيطنا واحد من المكسيك. قال لي اسمع، كاين نعرف واحد المراه كانت هي تخدم في المعهد وين قرينا حنا في l'ISTS، وخطره بعثوا لها un étudiant دخل ليها للدار، agression، واحد الحكايه، ولكن دعوه تغمت. C'est pas normal une agression تدخل عند مراه في الدار تغمت. قال لك تغمت، وعلاه؟ قال لي ما على باليش. Donc ça fait 3 شهور وحنا نحقوا هذا الموضوع هذا، علاه؟ الجواب ما تفهم فيه والو. لك هاد المراه كانت تقري، alors كانت تقري، عندها دكتوراه جابته في les États-Unis وقيله، احسب باش يقولوا، وتقري في l'ISTS. تقول لك انايا خطره هادو اللي جاو يقراو ISTS كي يكملوا y avait des notes، وانا مسحنا داروا les notes باسمي، سينياو باسمي. انا ما قريت، ما مديت لي، ما نقطت، ما نخدم غير كيفاه هاد الحكاية هادي. بدينا نحوسو، لقينا بلي هاد المراة عندها ضغط justement باش ما تهدرش، لان الموضوع المخفي من اللور. دوك نجي للمشروع تاع رئيس الجمهوريه. جابوا les étudiants هادو رياضيين النخبة باش يدخلوا المعهد تاع l'ISTS، صحاب l'ISTS. donc على بالك بلي باش تدخل لازم تضمن له التكوين، الايواء وال logement. هذا كاع يتخطط يا اخي. المسكن. اه يتخطط. الايواء، لا لا، الايواء هو المسكن. المطعم. اه، اطعام. اطعام، donc hébergement، restauration، plus la formation. المدة فيها عام. عباك باللي في les budgets تاع الدوله، ال repas تاع l'étudiant c'est 200 دينار، كي نفينونسيوه، كي نديرو un prévisionnel، كي نخططوا، الى اخره. مدعم مدعم مدعم. هما قدروا يقنعوا. مدعم، subventionné. لا لا، عندك un budget، عندك مرسوم رئاسي، donc طبقوا. لا لا، 200 دينار تسمى تقول لي مدعم مدعم، il est pas subventionné. ال prix تاعو 200 دينار، تسمى هذا. القانون كي تحب في l'université ولا وين تكون c'est 200 دينار، ولكن l'ISTS قال لك هادو رياضيين نخبه، ما تقدرش تعطي له un repas normal. donc قدروا يجيبوا اكثر من 1000 دينار، 1200 وقيلا à peu près. حاجة مليحه. donc jusque-là قرار تاع رئيس الجمهورية هايل ممتاز. قدروا يجيبوا 1200 دينار، نظن اكثر من 1000 دينار لل repas الطالب، ممتاز. Donc طلع حسابك نتايا، عندهم deux repas par jour ويسكن و les professeurs و l'enseignement. donc هذا كاع c'est un budget وين وزارة المالية ديرو de côté وتعطيه لك باش تصرف على هاد العمليه. عام يخلص، كي خلاص العام، donc على بالك بلي باش تدي الدبلوم تاعك لازم المحاضر تاع الاساتذه، les PV تاع ال conseil de classe، les notes تاعك، les évaluations تاعك، كل هذا كاع اللي نعرفوه حنا كي تكون étudiant، كل هذا يمضيو عليه الاساتذه، المدير، المدير الدراسات، المدير scolarité، كل هاد الناس هادو. ومن بعد مد لهم les diplômes. jusque-là تقول لي واش وراه المشكل؟ نعاود نقول لك الحكاية تاع شتي القنطرة هذيك شفتها؟ ما شفتهاش parce que ما تبناتش. عباك بلي انا في القطاع هذا نقول des fois، نقول بلي نعرف كل خبايا، قريب كل، ما على بالي كيف تسرق، كيف تدي، كيف détourner، mais هذا عمري ما سمعت به، عمري ما ظنيت باللي في بلاد واسمها الجزائر تكون حاجة كيما هذه. la formation كاع de A à Z ما كانش، كل شيء خرطي، والناس اللي جات دات les diplômes الكذب، les PV اللي تنداروا faux، les évaluations fausses، les notes fausses، كلش faux. الان علاش نحكيها للرئيس؟ لانه هاد الحكاية تاع ما على بالوش هو ما على بالوش. حنا ماذا بينا اللي هم متتبعين تاعنا كاع شاهدين بلي حنا اللهم اننا بلغنا. درك c'est ce qu'on peut. C'est tout ce qu'on peut faire. C'est ce qu'on peut faire. باش يكون في علم الرئيس، اليوم كاين ثلاث نساء. هذيك اللي راحت هي رايحه، راحت للخارج وقيلا، parce que عرفت واش اللي تلاقى بها في l'Espagne، نظن راحت باش تكمل قرايتها في l'Espagne. عيات مع هاد الخلوطه هذه وخافت على روحها الى اخره. هذه وحده عندها ضغوطات، mais كاين اكثر منها. نحيي واحد المراة اللي خرجت هذا الموضوع هذا، اللي هي من la fonction publique. الوظيفة العمومي. الوظيفة العمومي، هي اللي دارت ال premier rapport بلي كاع خزعبلات. C'est de la poudre de perlimpinpin. Voilà، هذيك نحيوها وبارك الله فيها et chapeau. وكاين مرة واحدة اخرى اللي كانت امينه عامة تاع المعهد تاع l'ISTS. باش نقول لك باللي les deux ministres حماد et صادي داخل المعمعة، لانه هما camouflaw الموضوع، surtout حماد. غادي تفضل. تفضل. كي تقول لي هما داخلين في المعمعة oui. من باب المنصب، تسمع parce que هما ils sont ministres، ils doivent être au courant، تسمى لازم يكون على بالهم كاع واش كاين في الوزارة تاعهم، ولا implication directe يعني. شوف القانون الجديد اللي خرج في فيفري اللي فات يقول لك مهما كانت الوظيفة تاعك، مهما كان المستوى تاعك كموظف، اذا كان على بالك بحاجة وما بلغتش عليها عندك نفس العقوبة تاع اللي كيما يديرها. الوزير راحوا يشكيو له، حماد camoufla ها من الاول هذه الحكاية هذه. باش نعاود نزيد نعطيك برك parce que اليوم ماناش راح ندخلك في détails اليوم نحكي لك حكاية ورايحين نجبدوا détail par détail، بال PV par PV، signature par signature، mais نعطيك واحد برك انت تعرفه. جيجي لاموروزو. لاموروزو ما كاش خلطه في الوزارة، ما كاش اسمه جعفر رقان. جعفر رقان هو مور القائمة تاع الطلبة. ومن بعد روح شوف في l'ISTS شكون اللي يلتها ب les œuvres universitaires، يعني الماكلة واللي يشري et cetera، تلقى نفس الاسماء والداخل. لا ما نحكيش les détails. المراة هذه باش يكون في علم الجميع نحولها ال poste تاعها، المشاكل في العائلة تاعها، الضغط اللي داروا لها، ومن بعد زد لها مشاكل عائلية بولادها، بلا sans salaire قريب عام، واحد ما يحب يستقبلها. وين تروح تجيب un PV باش تخدم ممنوع، parce que كلهم لازم هذيك éliminée. علاه؟ Parce que هذيك راحت déposat plainte، la plainte elle est déposée في العدالة اكثر من عام، وهذاك ال procureur le même اللي كنا نهضروا عليه البارح على زوتشي الى اخره، les mêmes chambres، même tribunal، même. باش ما نعرقلوش العدالة ونخرج لك الوثائق اليوم ما نعطيك والو، نمد برك لمسؤولين العدالة، مسؤولين في الرئاسة، المستشارين والرئيس الجمهورية، اللي انت اللي مديت تعليمه ومدرت مرسوم ودرت ال budget وخديت قرار، ويجوا يهادوا خلطونا في القطاع. L'affaire اللي يحب يعرف les détails c'est 4227 déposé le 22 juillet 2025. شنو هذا الرقم هذا؟ C'est le numéro du dossier. وين؟ هما على بالهم، هما يعرفوا. Il y a une affaire en pénal، il y a une enquête، عيطوا لهم كلهم، كاع على بالهم، بصح كلهم هم يديروا على حملاوي، تدخلات، غطي، حوز المراة. Donc واش هو الحالة راه تسمى الحالة راه قد بن حملاوي في كاع في كلش. قد بن حملاوي partout. Donc هنا علاش مهم جدا هنا المسؤولين تاعنا من رئيس الجمهورية ورواح هنا للثقة بين المواطن والادارة تقدر الصورة تاعها تزيد تنقص. C'est maintenant وين les responsables doivent agir. C'est pas normal. هادي عمري كاع الخبرة اللي عندي عمري ما سمعت ب affaire كيما هادي. هاك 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 نحي stress، هاك هاك. Un peu شوية. Donc c'est grave chaque تقول. C'est très très grave. C'est très grave. بلا ما نروح لكم في التفاصيل، المراة مهددة. والله ما غلط اللي قال له ما خفي اعظم. المراة مهددة، pression قد بن حملاوي، وان شاء الله ما يديرولهاش ثاني تلاعب يلقاوها لداخل et cetera. المهم انا الرسالة تاعي لرئيس الجمهورية خلصت، دوك الرسالة اليوم يزعبطوا كاع كيما راكم، عندكم un délai، يا المشكل يتريقلا في اقرب وقت ممكن. منا لهنا اي ضغط على المراة، les trois femmes الاخرى ما باش راهي لا دخلت ولا ما دخلتش، parce que في étranger. Les trois femmes هادو اي ضغط على واحد منهم. اي تدخل في الملف، والمراة هذيك اللي حوزتوها ما تدخلش، ما تعاودش لمجاريها العاديه. انا je m'engage بالوثيقه، بالواحد، بالاسم، toutes les personnes. ها انا راك تمناسي فيها. في menace او من اين نهضر لهم نفس ال discours اللي هم يهضروا للنساء. هذيك مراة، انا نهضر معاك l'essence، les signatures، ال PV، les faux PV، tout، ونروح لك في التسيير تاع المهعد تاعك من اللي بديت حتى كملت، واللي يقدر يرد مرحبا. هادي parce que والله العظيم غير ça me prend là، ça m'énerve. نبعثوا recommandé لرئاسة الجمهورية. ما نبعثش. اسمع، ما نزيدش ندير اكثر من هذا. كاع واش رانا نديرو، بعثنا mémorandum، بعثنا les écrits، بعث des e-mails، بعث recommandé مبعوثين، c'est déjà fait par recommandé. مازال ما عطاوناش un signe باللي oui c'est reçu، on va faire. مازال مدينا des dossiers اللي ما هضرناش عليهم. تسمعنا راك تخاطب المسؤولين direct. sûr، انا هادو اللي تشوف فيهم، انا ثلاثة اللي قاعدين، الوزير كمال سيدي سعيد، بوعلام بوعلام، هم قراب على الرئيس. اذا كان الرسالة ما تلحقش الرئيس لحقوها له. سي بوعلام بوعلام مختص في العداله، ها هو رقم dossier 42 47 juillet اللي فات. très facile. الا ما على بالوش ها هو على بالو اليوم، ولا هم يتبعوا فينا شاهدين اللي احنا درنا واش لازم، c'est tout. Parce que واش هو يصرى ما يصرى، ما رحتلوش les détails، c'est très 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 grave. شفت l'affaire تاع قد بن حملاوي كيف كيف، الا ماشي اكثر، parce que هنا حكاية القنطرة ما كانش. Donc في l'affaire اللي راهي في ال pénal، c'est التزوير، استعمال المزور، واللي خرج بالشهادة مزوره parce que ما قراش، ما كاش منها، ما قراش، هو حاكم poste اللي ما كاش منه، مزور. Voilà voilà واش يبقى تحكي راسك عباك من بس هي اتحاد يدخل عاد يعني عاد. C'est pour ça قلت لك اسمع، لحقنا لواحد المستوى. انا نعرف عندك 1200 دينار ال repas، يسرق 20000 ولا يسرق 40000، وكيما هما يديروا في الحكاية تاع سيدي موسى، tu surfactures، شريت زروديه ب 10000 ديروا 20000، هذه كاع نعرفوها، ماشي مشكل. Mais باش une formation، تكوين، ما كانش. Complet. Complet ما كانش، القنطرة كاع ما كانش. ها إيه، انا حسب لي c'était une blague. Ça fait 3 شهور حنا نخدموا على الملف هذا، كل نهار نقول c'est pas possible، c'est impossible، parce que هاد الحوايج هادو même تكون مهبول، ماشي غير صديق، تكون مهبول، même pas في خاطرك هادي في بالك باللي ما كاش، au moins fais semblant، والو. هاي l'adresse mail، اللي يحب يتصل مرحبا، اللي يحب ملف نعطيو له، اللي يحب وثيقة نعطيو له، اللي يحب يجتهد مرحبا. من نستناو هذاك تاع اسمع اعطي لي وندير، ما ديرش، دير، اعطيونا الفعايل، اعطيونا في ال terrain، c'est tout. Tout ce que je peux dire en un seul mot، c'est très grave. ومانيش نعاود نولي، نعاود لك، ما رحناش لل détails، راني ما خرجت والو. قول لي بعد، قول لي. كان نقول لك قعد معايا 4 ايام وانت تدور في الورق ويا ربي. Bon، متابعينا، نتلاقاو من بعد، ربي يجعل الخير. سلام. سلام.